مساء الخير. للاسف طبعا اليوم الحلقة الاخيره، سبب انه جانا شهر محرم وما راح نقدر نشتغل بالعشرة الاولى، فنوعدكم مرة العشرة الاولى راح نبدا ننزل لكم حلقات ومسلسل ثاني. فكل اللي عليكم انه تفعلون جرس الاشعارات، هذا الجرس تفعلوه حتى اول ما تنزل الحلقة تطلع لكم تلقائيا مباشرة، يجيكم اشعار. خلوكم ويا الحلقة وان شاء الله تعجبكم النهايه. مع السلامه. شو مبين عليك ضايج شيخ زرزور؟ لا، اليوم كلش مرتاح انا وغايب. لا، مبين عليك كلش ضايج، اكو شيء مضوجك من الداخل. لا، ايش فيك مغايب؟ انا ما ضايج. ما ضايج؟ معقوله؟ شو خله باوع لك زين، اكو شيء مضوج وجهك هذا الادبس. جاي اقول ما ضايج، لا ظلت لحين. ولك يمكن خاين ويا وحده، وهاي الوحدة خانتك، وهسه انت ضايج وقالب وجهك. مغايب، هسه انت طبيتي وشفتيني اضحك، ايش محلاتني؟ ليش تلحين؟ انا عايشه وياك عمر واعرفك، انت مرقوع دبه، مبين ضايج، هذا وجهك ضايج ما يقص الطبر، حتى رصيد مفلس مخلصينه منك، خابر ليل نهار. خرب اهلك، كنت ما ضايج وهسه ضوجتيني. اشوف، مو اقول لك ضايج بس انت ما تصدقني، هاي وجهك بينات بيض ضوجه بس يتضم عليه. تقومين من يمي لا اطلقش بالقندره. هسه انا بحالك وجهك محير، لحيتك تقول فروه. اقول لك خاله، هاي مرة تريد الطب، سوي روحك شيخ مضبوط عليها. مالك شغل خاله يمي. تعال طب ابوها. السلام عليكم شيخ. خاله يا هاي. اي خاله هي. عليكم السلام، تفضلي. شيخنا انا رجل ميت وعندي فيلا واملاك. وبعد شو عندك؟ وعندي 100 مليون بالمصرف وعندي عقارات. ولك هاي عندها دق فلوس، سولفي لي شبيك؟ شيخنا انا اريد لي رجل. تردين رجل؟ شنو مواصفاته؟ انا اريد يخاف الله ويستر عليه. زين عادي شيخ؟ اموت على الشيخ، اهم شيء يستر عليه. زين عادي مثل طولي او شكلي تقتنعين بيه؟ شيخنا عادي، لا مثلك اقنع بيه، حصل احسن منك. خالي هاي فرصة. طقيت. طقيت. هل تقبلين الزواج بي؟ اي شيخنا اقبل، تعال اخطبني من اهلي. بويا هاي بنتي شعرة قلبي، دير بالك عليها مو تأذيها، ترى هي شمعة البيت. والله خاله خليها ببسط عين وادللها دلال، كل شيء اجيب لها كل شيء. اذا هيك الحكي شيخ زوجهم. فوزي، هل تقبلين الزواج من طنش؟ اي شيخنا اقبل. طنش، هل تقبل الزواج من فوزية؟ اي شيخ نقبل. حسب الصلاحيات التي منحها لها القانون أعلنكم زوج وزوجة. خاله هاي ايش بيك تبكي؟ ما مصدق تزوجت. ما مصدق انا تزوجتك. خرب حظي، راح اموت وما تهنيت بالزواج. ام غايب يقولون تحزين صديق. قناص انا بالمكان. ذاك البعيد. بويا شلون يمشي، ايش حالات مشيه، يتنقش يتنقش. وقع والله شايل عيون. يا بعيوني بعد ما اشوف اماني. الله لا يوفقه، طلعت عين اقوى من عيني، عماني بعد ما اشوف. يا ابويا وين اروح؟ اقول لك حبيبتي سمرة، وين اطفالنا؟ والله حبيبي تعبونا هواي، لعبوا وناموا. حبيبتي سمرة، اروح فدوى لقلبك يا احلى مرة بالدنيا. شوف خذها من عندنا الحقير. الطولة اخذها من عندنا، الله لا يوفقه. لا يوفقه. الحمد لله شفتكم متزوجين قبل لا اموت. اجى صعصوع المخبل. لا تخافون، انا مو مخبل، صحيت، لا تخافون مني. سبحان الله، الصحة صعصوع.